ما كانش واحد نبعدو فيها. Hop، من بعد نسيو نبعثوها هذا ما فيه والو. هيا شوفوا طه معايا، هيا قولوا لي نجيبها ولا ما نجيبهاش. هنايا الحوايج تاع الصنارات ومنا وبعدا شحال يديروا؟ كاين يديروها ب 60 اورو، ب 50. ايه اذا ما باليش واش انا خاطيني الحوت. En tous les cas هذه صناره عجبتني، شوي خفيفة خفيفة. هاي هذه ب 45 اورو. هذه هاي مطبقه هنا، هاي مقفولة لهنا. لا وراح نصيدوا الحوت. انا وغزاني ها ماما، انا وغزاني نصيدوا في الحوت في بارباس. هذه حوايج تاع الصياده من هنا، خفيف الظريف برك على بالكم. هادو كل حوايج تاع الصنارات تاع الصياده. كاين تاع les débutants صافي كيما نقولوا تاع المبتدئين مبورخين. ما هذه مليحة هاي بلا. قداش هم يا كاين ب 30، كاين ب 65. حوايج تاع الصياده، لا تمسخيرات هذو اللي تحط فيهم les hameçons منا. les doudounes شوف 20 اورو هي 400,000. 400,000 حاجة في الشباب خاوتي، ولا تقولوا polaire وكلش. 20 اورو، هذا ب 30، 600,000، 30 اورو. هذه combinaison مليحة تاع les skis منا. هذوما تاع الولاد، 50 اورو، 40 اورو. سراول ب 30، سراول بصح سراول كي نقول لك سروال تاع الشتا، تاع مش تاع الشتا، يديروا بهم ال ski. راهم les bottes بزاف بزاف تاعنا اللي يخدموا la livraison، بزاف مش غير تاعنا صافي، بزاف اللي يخدموا livraison يشريو هذو ضربه عنو ب 10 اورو، ضربه عنو. بصح حنا بال scooter et tout رجليك ديما في الماء. ثاني هايلين les capuches تاعهم بال fourrure et tout. هذوما ماشي خشان بزاف بصح ملاح. 45 اورو، 900,000، 900,000. les casques تاع الفيروات. Les vestes ملاح تاع النساء، هذوما ماهمش تاع بنات، ماهمش تاع ولاد صغار، صافي تاع النساء. 80 اورو، 100 اورو، 80 هي 1,600,000، 100 هي 2 ملايين، 135. هذو دودونات هايلين، هادو ما في الشباب كاع، في الشباب وكاع واش كاين. 135 اورو فيهم هذيك تاع شغل تدخل يدك باش ما تبردش. شوف هذه، شوفها هذه في الشتاء حق ربي لا تبرد. 50 اورو، مليون. Les masques تاع ski، les lunettes plutôt تاع ski. هام les vestes تاع الرجال وادز 80 اورو. هاني هنا خاوتي، هاكو تشوفوا وقت la pause نتاعي راني جيتكم وندير لكم في فيديو. بارطاجيو لنا برك الدنيا. من هذو ب 150 اورو، بصح هذو اورو، هذو ضربه، هذو ضربه للبرد الشيخ. هذا والله ضربه 80 اورو. هادو جماعة ال ski، تزحلق على الثلج، الناس اللي تعرف تتزحلق على الثلج. ها 320، 410، 300، صافي غاليين شوية الدنيا تتزحلق. هذوما الصبابط اللي تشريهم هذوك تلبسوا باش تلصقوا في هذوما في ال ski. كاين تاع بوزوز هذيك، ها تاع بلاكه واحدة 235 اورو. ها les sacs à dos، sac à dos تاع sport باش ما تحط فيه ماء ولا هكا حاجة خفيفه، صغيرين هاك تشوف. 3 اورو، 3 اورو، 3 اورو هي شحال؟ 60,000. 10 اورو كبير عليه، كبير عليه bien. 10 اورو ها كبير، كبير اكثر منهم 17، ها كبير خلاص 25 اورو، 500,000، 500,000. بصح bon sac à dos. هادوما les sacs تاع les sacs de couchage اخوتي، الناس اللي تشتي تكومبي برا ومن هنا. ها sac تاع couchage كاين فيهم، ها كاين ب70 اورو، كاين ب110 اورو، كاين حتى ب190 اورو. 190 اورو هذا باين متبرج كاع. ها كاين ب40، كاين ب40 اورو تاني، كاين ب50، كاين صافي كاع واش كاين. ها كاين حتى ب 15 اورو، ب 20 اورو. بصح هادو ça dépend على السخانه والبرد، البلاصة اللي تكومبي فيها تشري واحد يوالم. هاكو تشوف les doudounes 30 اورو دودونات. يا خوتي هذا حانوت كبير خلاص، هذا normalement ندير فيه ست فيديوهات، كل يوم ندير زوز رونجيات. يعني نسي كيفاش نعطي لكم شوية واش كاين كلها. هذوما les bottes هذوما ب40 اورو تلقاه، بصح ماشي اي botte en plastique، اي botte الداخل راكم تشوفوا فيه شغل حنين. هام les parkas، درك نروحو les parkas الكبار. 280 اورو هاد الباركة هادي خالتي، هادي 280 اورو هاد باركة، بصح حاجة في الشباب خاوتي. هام فيها بزاف les couleurs، كحلة زرقاء منا، كاين هادو ب90 اورو. ها 90 اورو صافي على حساب صوارتك تشري هنا. تحب تشري الغالي تلقى الغالي، تحب تشري الرخيص تلقى الرخيص. هذا ثاني ملاح بزاف خلاص. هذوما surtout الناس هذوك اللي رجليهم شغل ما يحكموا لهمش الصبابط اللي يشريه يدقدقوا كيما حالتي. ها ب100 اورو حق ربي يا ودي لا يتحرك. Les vestes ب150، ب100، ب60. هام دودونات تاني خفاف، هادو خفاف بصح سخونين يرهجوا. 30 اورو، 30 اورو هي 600,000. ها 35، 700، كاين ب17 اورو. ها 17 اورو. ام خفاف صح، هاك تشوفهم هكا، تشوفها هكا خفيفة، بصح هادو كي تمشي بيهم وتتحرك يسخنوك بزاف، يسخنوك parce que هكا مديرين، هكا مخدومين هكا ال style هذا، تمشي بها تسخن. ام 50. هادو ما ب100. كاين بزاف خلاص. ها من النواظر كلش كاين، نواظر تاع الشمس. تقاشير، هام les gants وكاع واش كاين. Les bonnets. J'ai regardé. هاي basketball مش معمرة مليحة. ما كانش واحد نبعدو فيها، hop من بعد نسيو نبعتوها في نسيو نبعتوها في هذا ما فيه والو. هيا شوفوا طه معايا، هيا قولوا لي نجيبها ولا ما نجيبهاش. Yes جبناها الولاد هذوما les souliers Adidas 45 اورو 900 الف. هذا ب 30 اورو couleur تاع البارسا 30 اورو 600 الف. كيف كيف 30 اورو 600. Pardon, excusez-moi. شوفوا هذا باهي خلاص 38 اورو قريب 800 الف. نتاع الكبار شحال؟ تاع الكبار ها هو 20 كاين 27 50 اورو تاع الكبار هادو 50 اورو مليون. كما اللي شفناهم تاع الصغار هادو تاع كبار 1,200,000. هادو ب 80 اورو اديداس 80 اورو صافي شحال؟ 1,600,000. هادو les trottinettes، هاي trottinettes تاع الزربط هادو تاع الولاد الصغار ها ب 40 اورو 800 الف. هذه بالحديد خير من الاخرى بصح ب 25 اورو من 4 سنين ل 6 سنين 25 اورو صافي 500 الف. هادوما من 6 سنين ل 9 سنين ب 45 اورو هي 900 الف. هادوما من 6 سنين ل 9 سنين ب 60 اورو 1,200,000. كيف كيف من 9 سنين 14 سنة 60 اورو. وهادوما من 9 سنين 14 سنة ب 75 اورو هي 1,500,000. هادي ب 190 اورو ما فهمتش واش فيها spécial. هادوما تاع الكبار تاع les jeunes كبار صافي قدنا 90 اورو. 90 اورو هي 1,800,000. 110 هي 2,200,000. 130 اورو 130 اورو هي 2,600,000. 2 ملايين قريب. هذه 3 ملايين، هذه ب 380 ما فهمتش واش فيها ب 380. المهم هذه ب 50 اورو تاع ال débutants. هذوما اللي فيهم الصغار، هذوما الروض تاعهم صغار اللي يلعبوا بهم هذوك يصوتيو بهم ومنه على بها شوية غاليين. هايا نرجعوا درك الحوايج اللي يتلبسوا. الريبوك يا خويا ب 65 اورو 65 اورو. ها هذا ASICS 65 صافي 65 خوتي هي 65 اورو هي 1,300,000. بيما ما شاء الله بيما هايلة ب 60 اورو 1,200,000. شوفوا الشباب كاع. اديداس 55 اورو، Reebok 65، Reebok aussi. هادو هما الماركات نتاعهم هما تاع هنا. Ça va mon frère؟ ايوا هاني وريت لكم الحوايج اللي تعرفوهم برك، ما حبيتش les marques اللي ما نعرفوهمش. شوفوا les marques اللي ما نعرفوهمش ب 9 اورو، زعما ب100,000 تشري واحدة. Les sacs à dos كبار. شوفوا هنا خوتي، اللي ما يعرفش رجلو شحال، يدخل رجلو هنا ويقيس. دخل رجلك هنا تحطها وتشوف شحال ال pointure تاعك، يعني extravagante. هاي هادو ما ملاح، هادو Asics، Asics ال gel، هادو اللي فيهم الجيل 90 اورو، 90 اورو هي 1,800,000. هذا بصح مليح. 130 اورو هذا فيهم الجيل. هادو ما هنا كنت تشوفوا هذا الجيل صافي حتى كي تجري بيهم ولا ما يضروكش. 130 اورو هي 2,600,000، كيف كيف نفس السومة. هذا ما فيه الجيل 55 اورو، لا ب70 اورو، ب70 اورو هي 1,400,000. Adidas Stan Smith ب40 اورو، هايلين والله هايلين ب40 اورو، ماشي غاليين كاع، 800,000 والله ما هي غالية Stan Smith. عندكم هادو اديداس، هادو هما ثاني ب70 اورو تاع sport ومنها ملاح ياسر. هذو les Palmo منا. Les maillots de bain، مايوات تاع العمان للنساء، هادو ما تاع الغطيس au cas où affaire غطسة ولا ب100 اورو. كيتشات هذو ب7 اورو، 100,000. هادو تاع الغطيس هاهم 90 اورو، ثقيلة بصح يا خوتي. اي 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 انا jamais غطست ب combinaison ولا، mais المهم ها ب90 اورو، 180,000، 1,800,000. هاو kit palmes صغار وماسك 15 اورو، 300,000. الواحد débutant يحب هكا يسيي les masques هذو، نحبهم انا الكبار هذو، الماسك يحكم لك وجهك complet. كاين هاد الدودونات هذوما 110 اورو. 10 اورو هي 2 ملايين. حبايب، هذه هي كانت جولتنا في الحانوت تاع واش اسمها الحانوت هذه déjà؟ ديكاتلون. هذه كانت جولة تاعنا في ديكاتلون. سييت وريت لكم شوية واش كاين، واش عندهم حوايج، منا حوايج هذوما تاني ما وريتهم لكمش، تاع les leggings تاع النساء، هذوك les leggings اللي يلبسوهم دركا كل الناس كل تلبسهم، سوا من تاعهم ماشي غاليين بزاف في ديكاتلون. المهم j'espère ان شاء الله تكون عجبتكم هاد الفيديو خفيف ظريف، ورينا لكم فيها شوية les vestes، واش كاين من هنا، الفيلوات، الدوزان، هاد الحاله. ها les vélos هادو هايلين، هذه هي الحبايب. ان شاء الله تكون عجبتكم هذا الفيديو. ما تنساوش اذا عجبتكم بارطاجوها مع اصحابكم ومنا، ودير like ودير dislike ودير دير دير واش بغيت دير دير. المهم دعمونا، ما بقناش بزاف نلحقوا ل 100,000 abonnés. ان شاء الله نلحقوها، وان شاء الله نزيدوا نقدموا محتوى يكون جميل بزاف. خلاص، المهم كثرونا من الدعم، بارطاجيو، روحوا معايا في انستغرام كالعاده، ودمتم في رعاية الله وحفظه. واو.